الكلام ده بياخد فترات كبيرة قوي من العمر، بس الفترة اللي فاتت كان ظهر تأثير المناخ قوي على المحاصيل الزراعية. يعني في محاصيل زراعية وقعت، في محاصيل زراعية زادت بفكرة تأثير المناخ. هي حاجة مهمة جدا بتحصل في العالم كله. النهارده مصر إن شاء الله هتبدأ المؤتمر في شهر 11. فكرة كمان إن تعويضات من الدول لبعضيها، في دول اللي عندها انبعاثات عالية، في دول ما عندهاش انبعاثات عالية، فالكلام ده كله هيصاغ إن شاء الله في المؤتمر. بالظبط، ما هو ده اللي حاصل. يعني يعني انت النهارده بتعمل صناعات فالانبعاثات بتاعتك بتبقى عالية، هتبدأ تدفع للدول الثانية عشان تتلافى أو تقدر إن هي تتلافى الآثار الموجودة من المناخ. البحر الأحمر تقريبا كل سنة بياخد من اليابس حوالي نص سنتي، فدي برضه من الحاجات الموجودة في تأثير المناخ. سعدنا بيكم النهارده في حزب مستقبل الوطن. نتمنى ان شاء الله يبقى في استفاده كامله من اللقاء النهارده. هي معلومات بتبقى معلومات قيمه جدا للناس انها تقدر تفهم وتعرف. يعني بشكركم وبرحب بكم المره الثانيه. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا برحب بحضراتكم جميعا، شرفتونا وموضوع حزب مستقبل الوطن. طبعا مهندس عبد القادر طبعا يعني هو العالم اللي طبعا عاملين المشاركه الجميله ما بيننا وبين حضراتكم. احنا سعداء ان احنا كحزب مستقبل الوطن نتعاون مع بعض في الفتره اللي جايه ان شاء الله. يعني كان بدايه طبعا المهندس عبد القادر حافظه من الحقيقه قالوا اول ندوه عملناها كان الدكتور حسام والدكتور عمرو. الحقيقه لما قعدنا قبل اول اجتماع او اول ندوه عملناها كانت الموضوع بالنسبه لي انا كنت شايفه يعني بسيط وسهل، انما لما قعدت سمعت الكلام كبير قوي الحقيقه. ف يعني الموضوع مش سهل، يعني موضوع عميق جدا والتخصص فيه طبعا هو يعني اللي احنا نقدر نستفيد منه. سعدنا بحضراتكم ونتمنى ان احنا مع بعض على طول في الليل ان شاء الله. بشكر حضراتكم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. نوصل كلمه معالي النائب عبد الهادي البكرحي، معالي النائب يوسف الشرقي، اهلا بيكم. الساده الحضور الموجودين النهارده، الحقيقه احنا بصدد يعني حمله. الحمله دي كل اللي موجودين معانا هنا هم مش خارج الحمله، او احنا مش بندعو لندوه او لحاجه تعريفيه قد ما هي فكره ان كل الجهات المشاركه اللي هتشارك في حمله الوعي الاخضر هم اللي موجودين. طبعا القامات الكبيره من حزب مستقبل الوطن، الحاج علي بيس، معالي اللواء محمد امين وطارق، احمد بن صبري، الحاج علي نخل. طبعا من الحزب معانا من جهاز شؤون البيئه حسام بيه رئيس الجهاز، معانا كمان شؤون الزراعه والري كامله في الحزب ومشرفانا منها الدكتور احمد ابراهيم، الاستاذ عبد العلي ابو الكامل، المهندس محمد عبد الغني. طبعا معانا من المحافظه جهاز اداره البيئه نفسها، الاستاذ سالم فتيح، جمعيه المزارع المصري والقائم على الموضوع رئيس مجلس ادارتها المهندس حمدي امين. الزملاء من الحزب معانا من الامان الزراعه والري الباشمهندس ربيع مصطفى، كل الزملاء اللي موجودين، دكتور نرمين. الحقيقه كل الزملاء اللي موجودين هم اشرف جمعه عشان ما انساش حد، الحاج محمود مغيب، كل الناس والشباب المتطوعين، كل الناس اللي موجوده النهارده هي بس فكره القاء الضوء على الموضوع احنا هنعمل فيه ايه، احنا هنشتغل فيه ازاي، احنا دورنا كجهات شريكه، احنا 6 جهات شريكه في الموضوع. ال6 جهات دول هيعملوا ايه او هيكون دورهم ايه. هو ده اللي احنا جايين النهارده عشان نشرحه. هتشرحه طبعا معانا الدكتوره نرمين، الجزء اللي هو العمليه الاداريه هتتم ازاي، الجزء الفني في الموضوع هيتولاه الدكتور حسام رئيس جهاز شؤون البيئه في الفيوم، واحنا معاه اجمالا عشان نقدر نحقق اهداف وانشطه المبادره. الحقيقه المبادره ما كانتش عشوائيه ولا حاجه، احنا من فتره كحزب مستقبل الوطن وبصفتي نقيب الزراعيين في محافظه الفيوم
لقينا ان في تاثر كبير بيحصل للمحاصيل الزراعيه على مدار الفتره الاخيره، واحنا في الحقيقه دي يعني كان هو ده الموضوع الاساسي بالنسبه لنا، اثر التغيرات المناخيه على قطاع الزراعه او على القطاع الريفي المرتبط بقطاع الزراعه بشكل اساسي. فالحمله الحقيقه بتستهدف مجموعه انشطه، مش هحرق الموضوع لان الموضوع هيبقى مع الدكتور نرمين. انا بس كل اللي انا عايز اعرضه على حضراتكم عشان بس تعرفوا مدى الوعي اللي كان لدى المواطنين. احنا قبل ما ننزل نبدا الحمله عملنا حاجتين اساسيتين. عملنا حاجه خاصه في احدى القرى خاصه بعمليه تشجير استطلعنا راي بعض القرى، وكانت النتيجه مبشره جدا ان الناس عندها استعداد بشكل كبير ان هي تشارك في اعاده زراعه الاشجار اللي تم قطعها في الفتره الاخيره. دي كانت حاجه. الحاجه الثانيه ان احنا نزلنا سالنا الناس في الشارع انتوا يعني تعرفوا ايه عن التغيرات المناخيه عشان احنا نقدر نبني على الكلام اللي هم يعني قالوه. فالحقيقه كانت الردود صادمه. معلش انا هستاذنكم، هو فيديو حوالي 3 دقائق هستاذنكم تسمعوه. المبادره هي ليست انشطه مكتبيه كما يعني الدكتوره نميك ذكرت الجزء ده بس يعني عديته كده. احنا كان لنا تجربه مع حمله اسمها حمله قمح الليلي قبل كده، والحمله دي كانت حمله ميدانيه بشكل كامل. كنا بننزل بشكل منظم جدا بالتنسيق مع كافه الجهات المشاركه، بننزل الجمعيات الزراعيه، وكان بيكون محشود لينا عدد من المزارعين او عدد من المواطنين موجودين في القرى، وكنا في الوقت ده بنحسهم على ان هم يوردوا محصول القمح للدوله، والحمد لله رب العالمين حققت يعني نتائج كويسه. المره دي برضو احنا بس اللي انا عايز اوضحه لحضراتكم ان الحمله هي حمله ميدانيه بالدرجه الاولى، واللي موجودين معانا هنا النهارده هم شباب الحمله اللي موجودين دول بشكل اساسي عشان هم دول اللي هيقوموا بالعمل الميداني، عشان الناس محتاجه اللي يوصل لها ويوصل لحد عندها، مش مجرد ان احنا نقعد في قاعات زي ما احنا موجودين. انا بشكركم على ان احنا طولنا عليكم، وانا بس هنفتح باب النقاش بحيث ان احنا نقدر يعني ناخد من خبرات حضراتكم. محمد صبري سيادتك عايز تقول حاجه؟ اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. برحب بالساده الحضور. هي حاجه بسيطه جدا. احنا الانسان هو اساس كل حاجه. الانسان في الكون هو اساس كل حاجه. في الحاجات اللي بنقدر عليها احنا كناس طبيعيين وعاديين ان كل واحد في بيته وفي معارفه وفي اهله يعمل الحاجات دي. الاضاءه، خفض درجه المكيف، درجه الثلاجه، دي حاجات مش هتكلفنا حاجه. يعني انا مثلا ماسك اتحاد الكوره هنا، واثنين منظر اول ومنظر ثاني، واي مكان بروحه بخش على الحنفيات حتى يقولوا تاني تعملوا ده، ابص على الحنفيات في حاجه بتصور في حول النور، اقول لهم خففهم يعني ايه النور كتير كده بقى؟ يعني نص ده ممكن يبقى عليه نص. ففي حاجات دي اللي هنقدر عليها احنا كشعب عادي، كإنسان عادي يعني. نقدر كل واحد في بيته مع عيلته مع قرايبه يقدر يعمل حاجات. طبعا في البيت دلوقتي مسميني البخيل، انا بطفي الاموال. يا جماعه ازاي احنا بنوفر بلاد؟ والله قالوا انت بقيت بخيل. كل اللي بيكبر الواحد بيكبر. خلي بالك من حضراتكم، انتوا المسؤوليه دي علينا احنا 90% منها. الحاجات التانيه بقى العلميه والحاجات والدول اللي هتهرب في المؤتمر ده بتاع شرم الشيخ اللي هي الدول الصناعيه كلها. وترامب كان ناصح راح شايل نفسه من بايدن رجع تاني. لازم ياخدوا مبادئ ان هم دول اللي عملوا المصيبه الكبرى. الدول الفقيره اللي زينا وافريقيا هي اللي شالت الهم كله. فدول لازم يدفعوا، ونتمنى يعني ان شاء الله نجاح لنا ونجاح لاولادنا. وبرضه اقول تاني وثالث، احنا الواحد الشعب اللي هو ملوش دعوه بحاجه، خليه على كله على الله بس تعمل يعني اطفي النور، رتب حالك، رش الشوارع كلها والميه وغسيل العربيات. ايه ده؟ يعني انا كل يوم بتخانق مع ناس عشان الرش ده، مع البوابين كلهم يكرهوني هنا في الحته دي. لان مش فاهم يا ابني، ده نعمه من ربنا الميه دي. ولسه كنت من يومين مع السيد نائب المحافظ وكلموا على الزباله، طلعنا حمله هنا جبنا رئيس الحي وخدنا كذا شارع كده. فعايزه الناس كلها تتحرك، وحضرتك مش هتعبك في حاجه وانت قاعد في بيتك. شوف الحاجات مطفيه، مش تلفزيون ولا في اوضه النوم، تلفزيون ولا، دي حاجات بتحصل فعلا. درجه المكيف نخليها على 24
الثلاجه، يعني الحاجات دي انا مش ما اعرفش، انا حقوق وكوره وحزب، ما اعرفش بقى في الحاجات العلميه دي، انا كنت ادبي ما احبش الحاجات دي خالص. الحاجات العلميه ليها ناس، التخصصات دي حاجه جميله جدا. انا بقول اللي نقدر عليه كانسان عادي حاجه بسيطه جدا، اشوف بيتي، اشوف اخواتي، اشوف المكان اللي انا قاعد فيه، اخش الحمام وابص حنفيات واقعه، حنفيات بتصر، عم تعالى حاجات هيفرق، بس ايه تقدروا نعلى بيها فوق. فده اللي عايز اقوله. ويعني انا استاذن ان عندي ماتشين كوره دلوقتي في النهائي ولازم اروح يعني. انا اتشرفت بالناس الضيوف اللي هنا كلها والشباب سواء بنات او شباب بنت اللي جايين، واحنا كنا لسه بنوزع حاجات علميه كده على الاسر الفقيره خالص. اتضح ان مش اسر بس، ده جيوش فقيره يعني في الاماكن، مش عارف زاويه مأمون ولا عزبه مأمون ومش عارف شرف الدين وكمان فارس والصوفي والصافيه. نروح بكره مش بقدر المستطاع اللي نقدر نعمله احنا كحزب، نلم من بعضنا ونعمل كيس كده فيه بتاع 7-8 كيلو ونديه للناس. برضه انت الانسان اساس كل حاجه. يعني احنا اسعد غيرك ده جميل جدا، فربنا يكرمكم ويكرمنا كلنا ويكرم مصر ويعدينا من الكوارث دي، وربنا هو الحامي، ربنا هو اللي حامي مصر موجود كده يعني. فان شاء الله نعمل خير من الشعب بقى بتاعنا والناس الحلوه، تبقى كل واحد عارف ايه اللي له وايه اللي عليه قدر المستطاع. ما تحطش ايدك في جيبك وتطلع وتزورني معيشه، ايه تقدر تعمله؟ تقف تنصح واحد، تاخد واحد في حضنك، تطبطب عليه في حاجه معينه، مش هتخسر حاجه، بس حاجه جميله كلنا نتعاون. عايزين التكافل ده، اي واحد جنبي واحد كده يعني كلمه حلوه معاك، ورده جميله كده. انا كنت رئيس مجلس في الاعياد، نزل العلاقات العامه اللي عندي وكنت بناقش بقى كبير. يعني انا ابدا مع بدايه العام الدراسي ده في توعيه. هو طبعا استاذ في جزء برضه خاص شوف عشان بس حته التوعيه، احنا مش قاصرين مثلا على كده، احنا عاملين خطه توعيه على مستوى المحافظه شغالين تقريبا من اول السنه. يعني انا عامل لحد دلوقتي حوالي 30 ملتقى بقى، مش ندوه، 30 ملتقى للتعريف بالتغيرات المناخيه مع الجهات الحكوميه والغير الحكوميه. فاحنا خبطنا على جميعهم، التربيه والتعليم والزراعه والري والكهرباء والتموين، وما سيبناش حد من المصالح الحكوميه والمجتمع المحلي ومركز النيل وكل ده رحنا وعملنا هناك ندوات وعرفناهم وعرضنا لهم حتى اللي هي الباك جراوند اللي يقدر بيها اعمل حد يقدر يدرب. هل في القرى ولا جوه المدينه؟ كله من القرى كله. انا ما سبتش. انت عارف امبارح احنا كنا في العمليه في مركز شباب العمليه. يعني امبارح مثلا على سبيل المثال مدرسه البنات الثانويه بنات والعمليه ومدرسه كمان في حي غرب عاملين خطه مع المحافظه ومع التربيه والتعليم. بغطي عدد كبير جدا من المدارس من بدايه العام الدراسي. الجامعه طبعا حدث ولا حرج، معظم الكليات. الجامعات الاهليه رحنا عدد كبير جدا من الجامعات الاهليه. احنا نزلنا يعني مع حتى هنا في الحزب احنا رحنا عدد كبير من المراكز الحزبيه وعرفنا فيها الدنيا. يهمنا على ارض الواقع بخلاف التوعيه ايه اللي هنعمله؟ الشجر. يعني في الوعي الاخضر والمبادره الخضراء في حاجتين عايز اقولهم، ان احنا فعلا من امبارح عرفت ان اتخصص لنا محافظه الفيوم لحياه كريمه المرحله الثانيه 20,000 شجر. طب ما تشاركنا في المبادره؟ طبعا. شاركنا في المبادره. ومبادره 100 مليون شجره المرحله الاولى لمحافظه الفيوم السنه اللي جايه 5000، يعني اللي جايين ان شاء الله خلال العام القادم 25,000 شجره هزرعهم على مستوى المحافظه. بخلاف ان انا ممكن يعني بعلاقات ثانيه نزود اكتر شويه. هو بس في جزئيه عايز اضيفها فيما يخص الجزئيه دي، انا مش واضحه دي. احنا يعني احنا بنكتب الجهود كلها بتتكاتف مع بعضها. احنا كل الجهات احنا يعني كنا بنتكلم لو بنتكلم في حد معين ما كناش بقينا 6 جهات مشاركين في حمله مستمره لمده شهر. لان هو الحقيقه المحافظه يعني مش متمثله في صوره المحافظه بس، قد ما هي متمثله في كافه الجهات. يعني مثلا التضامن الاجتماعي مثلا هو مسؤول بشكل اساسي عن ان احنا ننسق مع الرياضات الريفيات باعتبار الموضوع يخصهم. التربيه والتعليم احنا عندنا انشطه مختلفه
يعني مش فكره ان احنا نروح يعني نعمل ندوه في مدرسه، قد ما فكره ان احنا عندنا فكره العاب تدريبيه، يعني او العاب توعويه، زي فكره بازل. الاطفال هياخدوا بيه رساله بيئيه معينه او شكل معين، لعبه معينه لفصل المخلفات عشان نقدر نفصل مخلفات البلاستيك عن الورق عن الميتال مثلا، لعبه معينه زي الكونكت فور مثلا. اطفال كلها حاجات للمدارس، بحيث ان اللي هيشتغل او الطفل او التلميذ في المدرسه ياخد الموضوع بشكل اكثر ترفيه، وبالتالي تقدر توصل له المعلومه اكتر او اسرع في الجزء ده. الجزء الاخر اللي هو بتاع الشباب والرياضه، احنا برضه اوريدي زي ما حسام بيشغل، احنا شغالين على مكون معين اللي هو المكون الزراعي، لان الوعي الاخضر هو في جزء كبير، يعني في حاجات كتيره جدا مرتبطه ببعضيها، ولكن الجزء الخاص بالزراعه او تحديدا بالريف وما يخص بقى من الحاجات اللي احنا كاتبينها، لان الريف برضه في ترشيد استهلاك الطاقه، في تدوير المخلفات وتحديدا المخلفات الزراعيه، بس احنا بنتناول الجزئيه دي. وان شاء الله يكون في انشطه مع كافه الجهات. ان شاء الله. في اي حد عايز يقول اي حاجه او اي تعقيب؟ اتفضل يا باشا، اتفضل. استاذ محمد عبد الغني، سكرتير نقابه المهن الزراعيه، اتفضل. السلام عليكم. الوعي الاخضر هو كلمه صراحه جميله، يعني كلمه الوعي دي بيندرج تحتها حاجات كتير، بس انا ليا ملحوظه واحده. يعني انا شايف ان جميع الهيئات وجميع المصالح الحكوميه داخله في موضوع التوعيه، لكن احنا كشعب مصري في حته دينيه كده، نزعه دينيه عندنا بتبقى محتاجه ان احنا يعني نتك عليها، لان احنا دايما بنسعى للحته دي. انا بس بطالب ان دور العباده سواء المساجد او الكنائس، حتى لو يكون مطلب، يعني ان احنا ولو خطبه جمعه بلاش نعمل ندوه. كان في زمان حاجه اسمها ندوه للراي، فاحنا ممكن نفكر في حاجه زي كده ونطلب سواء من المحافظه سواء من الاطباء سواء من اي جهه، ان احنا نخصص حتى لو خطبه جمعه خاصه بالتغيرات المناخيه، لان المواطن العادي لما بيسمع الكلام ده في التلفزيون او بيسمعه من خلال ندوه او بيسمعه من خلال مؤتمر، يبقى الموضوع عنده بالنسبه له عادي، يعني يقول لك لا انا مش ده تخصصي، ده تخصص الناس اللي هي كده. لكن احنا عايزين نوصل للمواطن اللي هو البسيط اللي هو بتغلب عليه النزعه الدينيه. لما تقول له مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم قال اذا قامت الساعه وفي يد احدكم فسيله فليدرسها، فدي برضه من الحاجات اللي هتاثر عنده ان هو يساهم بشكل جدي وشكل يعني موضوعي في الموضوع ده. انا بشكر القائمين على الندوه وبقول احنا كده بنعمل يعني زي وقايه للبيئه وبنحافظ على البيئه. احنا كان عندنا السباخ، طبعا السباخ الفلاحين بيعملوها، احنا طبعا بناخد المخلفات اصلا نحطها للديدان، يعني بنحافظ على شكل البيئه، شكل مظهر الجمال، وفي نفس الوقت كمان بنستفاد من الحاجات دي كمان. فهو انا ببقى فخور جدا بشباب الزراعيين بشكل عام وشباب كليه زراعه، فخور جدا بيهم، لان انا بصراحه كنت بقيم مشروعات في اماكن كتيره لا افكار ثانيه خالص غير الفيوم. الفيوم حاجه مختلفه خالص في مشروعاتها، وانا واحد احد المقيمين يعني. لا هو اللي تم اختياره في وادي الجديد ده، انا بقول لك الكلام ده قدام العلن، يعني انتوا مشروع كان اقوى مشروع من 18 مشروع اللي تقدموا قدامي. في حد عايز يضيف حاجه يا جماعه ولا ايه؟ دكتور احمد حضرتك عايز ايه؟ دكتور هو حضرتك بالنسبه في حاجه اسمها البصمه المائيه والبصمه القيميه. يعني المفروض ان بعد كده هنصح ان انا هزرع المحصول اللي المفروض هياخد اقل كميه ميه